بغيتي تضاربي مع الجمهور ديالي؟ سير على بركة الله عمر، يلا. شوفي الا المتابعين، تبارك الله الخوت. توحم تسمح لينا. واللي كتوحم تسمح لينا. كتر ماه وقلل نارو، كيسحابها غا هضره هذيك، يعني على حساب الطياب ديال مارو. والخوت 4 كيلو. حنا علاش مشينا للبحر؟ واو واو، لقد سددت الهدف. وتا هذا المرجان هذا راه كيطيب، هذا المرجان ديال لافون. بسم الله بسم الله، مشات. اي بحري، شكون اللي كيلوحوا لهذا البحر؟ كيلوحوه الظروف. خير الله. الله يسر الامور. تبارك الرحمن، الدراري جاو عندنا، قال لك ضروري اكرام الضيف. اللهم بارك الخوت، تبارك الرحمن. المهم هنا راه كاينين ثلاثة، جوج شراغي ها هما، اللهم بارك. كاين هاد البوره هادي صافي، وكاين هاد الشامه هادي، شامه حره. المهم راه غنغسلوا المسائل ديالنا وغنتغداو ان شاء الله، وهذيك الساعه راه غادي ندخل البحر. اللهم بارك، بسم الله. والبحر اليوم راه طالع الخوت. المهم البحر اليوم راه طالع الخوت، راه الماريه كبيره هادي. بارك الله خير مولانا. اللي قال هذا قال شحال غنعيشوا فيها كاع، حتى حنا علاش مشينا لهذا الشيء؟ حتى حنا علاش مشينا للبحر؟ حنا علاش مشينا للبحر؟ ها يا البحر، سلامة يا البحر تاع العام اخر. بارك الله خوت على طاوة قداش ولا، اللهم بارك وزيد في ذلك. دابا غنمشيو نديرو لها العملية ديالها ان شاء الله، واخا ما قاداش ولكن غادي نديرها، غادي قد ان شاء الله. تبارك الله، واو واو الخوت، تبارك الرحمن، بسم الله. المهم راه كيف ما كتشوفوا الحصيله ديالنا اللهم بارك، طاوه راه عمرات، وما غنديروا معاه لا خضره لا والو، حيت راه اللحم كثير تبارك الله، وهذا مكان. ومن بعد ان شاء الله ما غادي هاد الاصدقاء غادي ناكلوا مجموعين ان شاء الله، راه غادي نتوجه للبحر. نديروا الحلبه هي الاولى، اللهم بارك. الحلبه راه كتجي مع الحوت حتى هي ناضيه تبارك الله. ولكن راه طاوه تبارك الله عامره، اللهم بارك. فكرني نجيب واحد الملحه. اييه قولها لي قولها لي. وغنديروا الخوت، ورقه سيدنا موسى اللي غنيه عن التعريف، اللهم بارك، باش تطلق واحد الحلاوه مع الحوت. ولكن راه طاوه تقتل عليها نسيبتك. الله تبارك. دابا غنديرو الزعتر، الزعتر هو الاهم، الزعتر هو الاهم. تبارك الرحمن. وما عندنا ما ندو في هذه الحياة، اللهم بنادم خصو يتمتع، حدو باقي عايش. تبارك. كاين شي حامض اخرى عمر وين؟ لا. كاين شي حامض اخرى ولا والو؟ الحمد صاحبي راه جطع وخوت الحمد. صافي. بسم الله. شي حبات مطيشه. لا كاين الحوت كثير تبارك الله. بلاش ما غاديش والفران دغيا كيطيب ماشي. تبارك الرحمن. قلت لك الفران دغيا كيطيب. خصنا غا الثومه، كاينه الثومه راه هي هذيك الميكا اللي في الكرتونه راه فيها جد مع الثومه، كاينه تما كاينه الثومه راه جد. هذيك الميكا اللي في الكرتونه فيها العطريه وفيها الثومه وفيها الزبيب، هذيك راه فيها الثومه. صافي لا سيري تا يطيب ونعطيك. يطيب ونعطيك ان شاء الله. بسم الله. ولكن راه طاوه ديال بصح تبارك الله. واش بان لك الرئيس في المنظر ناضي؟ يعطيكم الصحة اللهم بارك. كاين ما احسن من هذا الشيء؟ كاين. ما كرهتش شي شهر ديال ال congé ونجي عندكم. حق الرب والله الا خويا مرحبا بك صراحة. مرحبا بك وقت ما جيت. ها؟ الناس على الصوت ديال الرياح. وتفيق على صوت البحر. على صوت البحر يا سلام. الموج ديال البحر راه شي حاجة. اللي غلط اللي كيسحب ليه المدينة فيها شي حاجة. لا والو صراحة المجتمع الا عندك شي غرض بتقضيه عندك فهمتي؟ هذاك الشيء اللي كاين. ديك الساعة كتمشي للمجتمع. البحر هنا راه كيجيو ليه ناس الله الا كانوا كيجيو عليه ناس لاباس عليهم وحق الرب، وكيقول لك علاش كيجي هو غرضو يدي فوله فهمتي، بعد من فوله ويتصنت العظام ويتصنت العظام ويتصنت، بعد من المشاكل وبعد من صداع الراس. سير على بركة الله عمر، يلا اللهم بارك. بسم الله تبارك الرحمن. صافي بلا ما نقص الفران شوي شوية، قص عليه قص عليه واحد شوية، ديرو باش يبان لك هكا. اللهم بارك بارك عليه. صافي شتي؟ لا غادي تبارك الله. صافي السلام عليكم. راه حنا ناضيين ماشي كنلعبوا السي خوت. راه داك الشيء ناضي اللهم بارك، راه يلاه طاب على حقو طريقو صراحة. خوت راه غادي ياكلوا غيعطونا الراي ديالهم. مليح. تحياتي. مليح مليح. بسم الله. مليح ناضي ياك. بسم الله بسم الله. داكشي اللهم بارك زين، الله يدومها نعمه. الله يعطيك الصحة الرئيس. الله يحفظك. يعطيك الصحة الرئيس. داكشي ناضي، واحسن ماكله هي بحال هكا الطريقة هذه. Bien sûr ما شنو تزيد عليها شي حاجة تبارك الله. فاش كتكون la quantité وكيكون اللحم شنو تزيد عليه؟ لا اللهم بارك صراحة، وطلع بنين تبارك الرحمن. رحمة تبارك الله. غمس فيها ودير. السلام عليكم خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، في صحة جيدة. اليوم كيف ما كتعرفوا الخوت، المهم جاو عندي شي ناس، المهم غا جاو الصراحة ما جاوش عندي، غا جاو مقصبين هنا. المهم درنا لهم هذيك الحصيلة كيف ما شفتوا، شاركنا الطعام لاول مرة صراحة ومعرفة رجال كنوز اللهم بارك. لهذا كتبقى المعاملة هي كل شيء، وهي اهم شيء هي المعاملة صراحة والمصداقيه. وهذا ما كان دابا الخوت راه لابس حوايجي هما، يلا غندخل البحر اللهم بارك كيف ما كتعرفوا. المهم غادي نتوجه، واخا كاين شوية الريح صراحة وغتكون واحد شوية المعاناة اللي غنشاركهم معاكم ان شاء الله باذن الله. المهم اهم حاجة هو نخرجوا سالمين وغنشوفوا يعني نترقبوا الا كان شي حاجة ان شاء الله. غادي ندخل على حساب الحوت، الا كان شي حاجة على مولاي راه يلاه تغدينا الخوت الحمد لله، حمدناك يا ربي وشكرناك. وهذا ما كان. المهم راه يلاه غنتوجه للبحر. بلاتي نعاونك، بلاتي غادي نشد معاك بلاتي سيدي، غادي نشد معاك بعدا. سير. بسم الله. الخوت راه غندخلوا، واخا كاين واحد شوية البحر ياك اخي عمر؟ كاين شوية الريح والبحر عاد كايس. كاين الريح والبحر الخوت. ودابا راه شي ما عرفت شي سيمانه ما دخلت، والدراري اللي معانا هادو راه جاو ضربوا ما عرفت شي جوج دورادات بالقصبه، ولهذا قلت غادي ندخل بحال والو غيكونوا شي حوتات. انتوما الرئيس احمد كينفخ في الشامبرات وكيستعد باش ان شاء الله يدخل البحر. وواحد شوية غادي نتبعو حتى انا ان شاء الله، نشوف الا كاين شي ما يدار. غنبقاو رايحين الراحة راه قهراتنا. الرزق كيبغي الاسباب السي احمد، كاين. الرزق كيبغي الاسباب، بحال كيكون وعلاش قال الريح لي قال لك تماره مقاده مع العمر، داكشي اللي كاين، واخا يكون الريح واخا يكون كاع اللي بيكون، المهم الانسان شحال يدير بدك الاسباب. تريح كاع الراحة اش غتعطيك؟ والو. والو الراحة خدم تحرك وترزق، داكشي اللي كاين. يصبر الانسان واخا كاين شوية الريح والبحر راه كاين، الريح راه خارج مازال خارج. كاين الريح، ها هو الانسان ياخذ البال شوية وصافي، كاين الريح والبحر. يعني ماشي مشكل، ماشي مشكل. الانسان يقضي الغرض باش ما اسير. الله يسر الامور. سير الله يسر الامور. الخوت راه يلاه وصلت الحمد لله على السلامة. من بعد كاين الريح خوت، راه كاين الريح اللهم بارك. حتى الكره راه محرك. دابا غنطعم الصناره ديالي، غنطعمهم بهاد المجنبه هادي، وهادي غنقول بسم الله. ضروري الخوت، ضروري غنضربوها بالمقص حتى تموت هي الاولى. بسم الله بحال هكا، ديك الساعة نقرد ليها بحال هكا رجليها، والطريقة ديال التطعيم ديالها هي بحال هكا اللهم بارك. وغادي نشدو وحدة أخرى حتى هي نفس الخدمة، ولكن غنقسمها بحال هكا. بسم الله بسم الله، الله أكبر الله أكبر. صافي هادي رطبة الخوت، هادي هي باش غنجرب على مولانا. المهم الطريقة ديالها هي بحال هكا، غادي نزيدها واحد الطعيمة، هادي حتى هي ضروري نزيدها واحد الطعيمة على مولانا. بسم الله، يا ربي تيسر، يا ربي تجيب التيسير يا مولانا يا كريم، اللهم بارك. هادي هي الطعيمة ديالنا الخوت. بسم الله، اللهم يسر ولا تعسر. ها انتم وكتعض الخوت نيت. اي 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 والله الا كتعض نيت، سبحان الله العظيم. المهم على مولانا راه يلاه لحت الخيط ديالي، باقي رزقنا على الله، كنتمناو من الله يعطينا شي رزيق اللي غنفرحوا به. بسم الله على مولانا. ها هي ال pièce الاولى من بعد ما لحت، اللهم بارك وزد في ذلك. بارك الله الخوت، اللهم بارك اللهم بارك. يا ربي تكون dorade. واش هي ولا هي صغيرة الخوت، تبارك الله هي صغيرة. بسم الله بسم الله. مشات ماشي في الرزق. نعاودوها مرة أخرى. كانت غنمشي الخوت، كان شاد لها في شنانفها الخوت. ها هي من بعد ما تحرك الريح راه الصوت ما كيتسمعش. اللهم بارك دورادة، يا ربي تسخر فيها يا ربي، يا مولانا يا كريم، يا ربي تسخر فيها. المهم راه كاين الريحة الخوت، يا ربي تسخر يا ربي. اما بغاتش الخوت هذيك العقريشه حمراء، درت لها العقريشه خضراء، يلا ضربت عليها. بارك الله، يا ربي تسخر فيها، يا ربي تكون في الرزق، يا ربي يا ربي يا ربي. زيدي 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 زيدي، بها صغيرة، زيدي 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 زيدي، اللهم بارك. بها صغيرة الخوت، بارك الله. وصارت صارت، اللهم بارك. الحمد لله من تسفى لينا بعدا، حمدناك يا ربي وشكرناك. صارت الخوت، تحلي فمك، صارت. اي اي اي، باش تحيد من الصناره. صارت، اللهم بارك وزيد في ذلك. هاي يلا بانت، هاي الحمد لله. ضربة على العظم، تبارك الرحمن، اللهم بارك، تبارك الله. أول بياسة من بعد ما مشات هي ديك البياسة الأخرى. قول لقيت بورية جايبة البحر، هما دايرة بقى وبقى جديدة. ها اللهم بارك. ولكن هذه غنديها للكلاب، غنديها للكلاب على برا، نقسم عليهم مساكن ياكلوها. بسم الله. الخوت البياسة الثانية من بعد صبر طويل. الخوت راه صبرت، عرفتي شحال الخوت، راه شي ساعة وانا صابر. يا ربي تسخر فيها يا ربي، اللهم بارك، تبارك الرحمن. لكن بورغ بورغ الخوت، اللهم بارك. بارك الله بارك الله. خير خير مولانا. وغنمشي نفاه، لا لا غنمشي نفاه فيها. تبارك الرحمن، اللهم بارك. نعاودو لها شي طعيمة أخرى. يستخرق من بعد اللوحة، تبارك الله. يلا طعمت هاد الخيط الآخر، بغيت نلوحو ويضرب عليها، تبارك الله. بحال والو الحوت وقال دخل الخوت، بحال والو الحوت دخل عليا. وكاين الريح كاين المنزلة. ها انتم الخوت، ها منزلة الخوت. يا ربي تسخر يا ربي، يا ربي تسخر، يا ربي تسخر. هذه بياسة زينة تبارك الله، هذه يا ربي تسخر فيها يا ربي، يا مولانا يا كريم. اللهم يسر ولا تعسر. تبارك الله تبارك الله. باش عطي الراس، يا ربي تسخر فيها يا مولانا يا كريم، يا ربي تسخر فيها، يا ربي تسخر فيها، يا ربي تسخر فيها يا ربي يا ربي. وجوج جوج دوس الخوت ودوس، تبارك الله تبارك الله. زيد زيد زيد، هامون هي الاولى، تبارك الله. ومع حي التلح تحت من الصناره الخوت. ها والله الا مع حتى في الشنبره طاحت من الصناره، واللي في الرزق في الرزق، سبحان الله العظيم. ها والله الا مع حتى باقا الاخرى، ياك ما دخلت عليا الحوت، ياك ما دخل عليا الحوت. تبارك الله، اللهم بارك. هذه بورق بورق، تبارك الله. اللهم بارك، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. تبارك الرحمن. وشي بويسه عليك، تبارك الله الخوت، تبارك الله، اللهم بارك. المهم راه الحصيلة بدات كتكبر، العائلة بدات كتكبر اخوت، خوت العائلة بدات كتكبر. تبارك الرحمن، تبارك الله. هاد الخيط راه مطلوق تا هو، ها هو راه نطعمو هاد الخيط الاخر، غادي نحيدو لها هادو ونضربوها من هنا. بسم الله. ها نقتلوها، نحيدو لها رجليها. يا ربي اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم يسر ولا تعسر، اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. تبارك الرحمن، تبارك الرحمن. يا ربي تسخر، يا رب، يا ربي تسخر. آي يا ربي تسخر يا ربي. اللهم بارك وزد في ذلك. تبارك الرحمن. بسم الله. اللهم يسر، اللهم يسر ولا تعسر. هي عاوتاني الخوت، ها هي. اللهم بارك. علاش قال لك شقا تلقى، تحركوا ترزقوا. الا بقيتي في بلاصتك راه ما غدير حتى حاجة. اللهم بارك. هذه غادية لتحت، هذه تيتعالى هاد الطريق هاهي، وغنبورا الخوت، غنبورا بورا. بسم الله، بارك الله. اللهم بارك، اللهم بارك وزيد في ذلك. ولكن راه كاين الريحة الخوت. المهم غير باش تعرفوا راه كاين الريحة، ومقاتل معاكم باش نعطيكم شي vlog اللي ناضي تمتعوا فيه. والله خوتي لا كاين الريح، وحق الله ها الريحة، ها الريحة الخوت، ومقاتل معاكم من اجل البقاء. يا سلام يا سلام. دخل. ها يا الخوت عاوتاني دورادة هادي، تبارك الله على بياسه قداش. اللهم بارك. باينة الخوت غير من الجرة ديالها. اللهم بارك يا ربي، تسخر فيها يا ربي، يا ربي يا كريم. والريح تحرك الخوت. والله الا كنعاني في صمت صراحة، كنعاني في صمت تبارك الله. ولكن ملي كاين الحوت هانيه، ملي كاين الحوت ما كاين مشكل. يا ربي تسخر يا رب. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله على خير، تبارك الله على خير قداش، تبارك الله على خير قداش. 4 كيلو الخوت، والخوت 4 كيلو ومساغديه فيها الصناره. تبارك الله. واه واو واو الخوت، تبارك الرحمن قداش، وتبارك الله الخوت. هنا ساسكت قليلا. تبارك الله على خير. احبتي الضربي مع الجمهور ديالي. شوفي الا المتابعين، attention، شوفي الا المتابعين، لا الا المتابعين يا الزوين. شنو شبيسه شبيسه. الله على خير قداش الخوت، وتبارك الله على الخوت، وفي هاد الريح وفي هاد المنزلة. يا سلام يا سلام. وهذه الخوت دابا هادي راه عرفتي على دوك الحوتات كلهم اللي شديت، وتبارك الله هادي راه لا مقارنة لها معاهم. شو تبارك الله، شوف تبارك الله على حجم قداش، وتبارك الله الخوت طوبيس. اللهم بارك. كانت بتهرب. تبارك الله، اللهم بارك. وقداش تبارك الله على خير قداش، وتبارك الله. واو واو واو، لقد سددت الهدف. تحياتي. بارك الله على حوته قداش، دور هذا قداش. اللهم بارك يا ربي، تنعمنا يا ربي من عندك يا ربي، لا تحاشمنا. لا تحاشمنا من حدنا باقيين في الحياة الدنيا. يا ربي يا كريم، نعاودو نطعمو لها عاوتاني. يا سلام يا سلام. واخيرا هاد الخيط اللي فيه الصناره وحده تا هو جابها، تا هو جاب الربحه. هاد الخيط تا هو رشم. واخيرا يا الخويه رشمتي. تحياتي تحياتي وتقديراتي لاحلى احلى متابعين في العالم. ودورادة تا هو راشم دورادة تبارك الله، اللهم بارك. غليظ الخوت تبارك الله، يا ربي تسخر فيها، يا ربي تسخر فيها. زيدي زيدي، يا ربي تسخر فيها، يا ربي تسخر فيها يا رب العالمين. اح شدات ليا مع الخيط الاخر اخوت. يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي، تبارك الرحمن تبارك الله تبارك الله الخوت، وتبارك الله الخوت. واخيرا هذا اللي فيه صناره وحده تا هو رشم تبارك الله. وعلى سلامتك، راك كنبغيك دابا. هي والصناره الخوت راه نسيت الصنار، راه دخلت الصنار مصدي تبارك الله، ولكن راه شاده فيها هذه. هاي شتي مصدي الخوت الصنار، ها شو كيدير ومصديه، واخا هكاك راه ناضي قادي الغرض. اللهم بارك تبارك الله. صغر من هذيك الاخرى، صغر من هذه الاخرى اللي شديت شوي تبارك الله. كتسلم عليهم، سلم عليهم، سلم على المتابعين، سلم عليهم. ما تخافيش راه غير المتابعين هادو، انت مالك كتخافي؟ حد بوي صخرة. الله الله، دخلي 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 تكمشي مع اختك تبارك الله. هاي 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 هاي، ترى دايرين عيد الميلاد عندي انا، الحوت الحوت ولا داير عيد الميلاد عندي انا مفراسيش. هاي هاي هاي، الحمد لله، اللهم ديما نعمه. شو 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 دارت الفيليل وحلات الفيليل، حلاتو. ها الله الا الفيليل حلاتو. اي اي اي، الله الا جاب الله، جاب الله شتو يا خوتي، جاب الله شتو. طاندوره خرجات منه. ها راه هاد امون تا هي راه صحيحه تبارك الله، الله الا صحيحه. والفيليل حلاتو، يا رب السلامة. هاي عاوتاني رشمات هاد الصناره الاخرى. يا سلام يا سلام، واو واو الخوت، واو واو الخوت على بورا قداش. وغنمشي نفاه، الله الا غنمشي نفاه خوتي. في الرزق سبحان الله العظيم، الحاجة اللي في الرزق. ها غندير لها بحال هكا، غتحيد من الصناره واقيلا. هاي الله الا حيدت غنمشي نفاه. اللهم بارك على جمال فيها كي داير. يا سلام، دخل مع خوتك تبارك الرحمن تبارك الرحمن. الصنار مصدي، نعاود الله نصلي عاوتاني. والخوت خرج الريح كثير، غادي نجمع ونخرج في حالي. الله يجعل البركة. لا نخرجوا ونوريكم الحصيلة الخوت، حصيله ضخمة ما شاء الله تبارك الرحمن، حصيله ضخمة. هاكي الريحة الخوت. الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة تبارك الله، اللهم بارك الخوت تبارك الله، اللهم بارك. الحمد لله على السلامة. بعد معاناة، بعد معاناة جبنا الحصيلة. حمدناك يا مولانا وشكرناك. يا سلام يا سلام يا سلام. واو واو الخوت. بسم الله بارك الله الخوت بارك الله. بسم الله، اللهم بارك وزد في ذلك. بارك الله، اللهم بارك. وبعد بورات تبارك الله تبارك الله. تبارك الله تبارك الله. هذه ديال الكلاب، هذه ديال الكلاب. وكاينه وحده صغيرة عاوتاني ها هي. تبارك الرحمن. ورا خير مولانا هذا، وخير مولانا على ما احسن بحال كون تبقى مريح. ها دوي دوي والديك، اما احسن بحال كون تبقى مريح. ها هذاك الراحة اش غدير لك؟ القيطون اش غيعطيك القيطون؟ بقى مريح في القيطون. الناس كتخدم دير علاش تولي وتبقى مريح في القيطون. دوي ها قول لي دوي احمد، دوي احمد، اما احسن بحال هكا اخي احمد. ها قول لي دابا غنتفاهموا احمد، اما احسن دابا انا كنهضر مع راسي خوتي، اما احسن احمد، اما احسن بحال هذا الخير هذا يعني، ولا غتبقى مريح في القيطون وراه غادي تخرج غير على راسك. الناس كدير المستقبل ديالها وكتكون راسها وانت بقى مريح في القيطون مبردي. العام اللي جا لقيك بقى مريح في الله. يا شباب يا سي كلشي على هادي تبارك الله الخوت، اللهم بارك. واو واو الخوت قداش تبارك، عجباتني صراحة الله تعجباتني. شبيته محمح حح الله الله على التاج كي داير، والله الله تبارك الله. واحد الصديق يلاه جا عندي خوتي. المهم راه واحد الصديق يلاه جا عندي غيشوف هاد الحصيلة هادي، غادي مسكين غادي يفرح يفرح. وا احمد واش هادشي، واحمد واش هادشي، تبارك الله الخوت اللهم بارك. وكنتاسف على الكاميرا ما كانت مضبه، كنتاسف الخوت والله الا كنسمحوا لي صافي. هادي راه 4 كيلو تبارك الله. الرئيس احمد يلاه خرج من البحر. تبارك الله تبارك الله راه كاينه تبارك الله الحصيلة. واش كاين الرئيس عمر؟ خير يا سيدي. الريح فهاد المسلمة سيدي ما عندي ما يسال، ما عندي ما يسال تاع البره. ولكن راه ماشي اللهم بارك. هي الميداليه هذه، هذه الميداليه تاع واحد هذا البياسات اخرين الله يجعل البركة، راه الخير هذا تبارك الله. قشرنا ولا ما قشرنا؟ ما عندي ما يسالك والله الا تبارك الله. اخويا صبرتي في هذا الريح ما عندي ما يسالك. معاناة. انتم الاخوان كيما كتشوفوا الريح والبحر، انتم الشيء كاين البحر وكاين الريح، وراه كاين الرئيس احمد راه دار لنا المفاجاة. ولكن راه الميداليه عاود على الميداليه. الله يعطيك الصحة، الله يعطيك الصحة. الله سيدي. تبارك الله عليك زوينة، تبارك الله بياسات زوينة الله يجزيك دابا خاصنا la glace خير. يجي السيد دابا غيجيب لنا la glace. ان شاء الله. يلاه سيدي الله ما شاء الله. دابا غنمشيو نديرو عشانا ان شاء الله، وغدا ما يصبح تا يفتح. ها انت ما يسمح لي يا ربي شكون اللي كيعطينا هذا الخير هذا؟ الله سبحانه وتعالى رزاق الله. الخوت راه يلاه جينا ان شاء الله غنتعشاو من بعد هذيك الحصيلة ومن بعد هذوك الناس اللي كلينا معاهم، تغدينا معاهم الحمد لله. وهذا راه مارو ديالنا الرئيس عمر، غني على التعريف هذا الرئيس هذا. المهم كنا بنديرو مارو بالحوت، ولكن كلينا الحوت في الغداء قلنا نديروه بالدجاج. بالدجاج اللهم بارك. خوت راه مارو بالدجاج. وبغينا نعرفوا ديك الكلمة الشهيرة اللي كيقولوها الصحراوه. هذيك كيقول لك الناس اهل الصحراء كيقول لك مارو كترماه وقل لا وجهد راه ما كيتسمعش. كيقولوا لك مارو كترماه وقلل النار. قل النار اللهم بارك. ولكن هذيك راه فيها الخبرة، خبره هي. راه هي راه قليل اللي عارف هذيك الكلمة. الخوت كترماه وقلل نارو كيسحابها غا هضره، هذيك يعني على حساب الطياب ديال مارو، هذيك هي الجودة ديال مارو. كترماه وقلل نارو يعني هذيك هو المفعول. مهيله. اييه الله يعطيك الصحة. الخوت راه داكشي ناضي اللهم بارك. وتا هذا المرجان هذا راه كيطيب، هذا المرجان ديال la fonte اللهم بارك. جميلة ناضيه زوينة. وحط كل شيء ولا دار سير حيدي حيدي على مولانا. المهم راه غادي نذوقوا ان شاء الله خويا عمر ونعطوك كلمة. شبعنا نخلص الصباح ما شبعنا. داكشي اللي كاين. نزيد. المهم الخوت راه غادي نذوقو direct داكشي. سخون. الحاجة ما كندرقوها عليكم الخوت. بسم الله. بسم الله، بسم الله، بسم الله. بسم الله، اللهم بارك، اللهم ادمها نعمه واحفظها من الزوال. بسم الله، لا نقاش فيه. داكشي الخوت ناضي، اللهم بارك، تبارك الرحمن. بارك الله خير. انا ناضي خويا عمر، الله يعطيك الصحه. داكشي متقون. شي طعم مزيان. لو حتى التجارب الخوت كيلعبوا دور، يعني الانسان اللي عنده عاوتاني مريح في البحر مطول وبزاف ديال المعاناة وكذا، راه كيدي تجربه من البحر وكيستكشف شحال من حاجه. ما تنساش واحد القضيه، راه البحرية اللي كيخدموا في البحر راه من امهر الطباخين اللي كاينين في العالم. راه باش تعرف هاد القضيه. كاينه. الناس اللي كيخدموا في البحر راه كيكونوا في الطبخ كيكونوا ماهرين بزاف. كاين اللي ما عارفش هاد النقطه. معقوله، كاينه. وبزاف هاد الناس اللي كيخدموا في الكوشة. معقوله، كاينه. لا في هي وبزاف وفي الاغلبية كيكونوا في الطياب ديال الحوت. كاينه. بحال الشوايه بحال الخوت بالنسبة للطبخ، يعني عالميا الطبخ يعني معروف الاصل يعني في البحريه، راه احسن والذ طبق هو ديال البحر، هو ديال البحاره. اللهم بارك. واحد لدا الخوت، يعني كتكون الانسان كيكون عنده تجارب ومعلومات وكتكون الراحة. دابا هادشي اللي كيديروا، شنو اللي كيدير هادشي؟ كلشي المعلومات اللي كياخذهم الانسان من حد هو يعني عايش جوال هارب من المجتمع، كياخذهم في راحته، يعني كيلقى راحته في البحر، كيولي اي حاجة كيديرها وكيركز مزيان. الا كنتي وسط المجتمع راه هو التركيز كيمشي، كتولي يعني غا انسان راه غادي عشوائي وصافي. البحر كتكون عندك الراحة النفسيه، كيكون عندك الوقت، حيت دابا ملي كيكون عندك الوقت وكتكون الراحة النفسية تقدر تبدع، تقدر دير شي حوايج. كاينه. هذا هو اللي كيجعل انه الانسان اللي كيكون بزاف هاد الناس كيخدموا في الكوشطه، الشابريه، معقولة، الصابه، الناس صحاب الفلايك كيخدموا فيها في تاسات، هما هاد الناس كيكون عندهم الوقت وكيكون عندهم الراحة النفسيه. ملي كتكون الراحة النفسية كاينه. كيكون الوقت، اخويا عمر. كيكون الانسان كيخدم، معقولة، كيبدع، كاينة. كيتطور. والخوت دابا اي واحد يعني بحري، والله يحسن العوان، حنا كنهضروا على يعني على الدراوش، يعني كشعب، شعب واحد. اي بحري شكون اللي كيلوحوا لهذا البحر؟ كيلوحوه الظروف. ظروف اجتماعيه. الظروف الاجتماعيه، يعني كتلقى عائليه، كتلقى بزاف ديال الحوايج. فاش كيطيح الميدان ال domaine ديال البحر وكيكتشف بزاف د الحوايج، هو كيكون عايش بزاف ديال المشاكل، وفاش كيطيح في البحر كيكتشف بزاف ديال الحوايج اللي كيهنوه من هذوك المشاكل اللي كان عايش فيهم. لهذا هذه هي الحياة. والخوت راه الدنيا قصيرة. بالنسبة لواحد المعلومة اخرى، يعني الانسان يعيش ويتمتع من حدك في الحياه، ما عمرك ما تحرم راسك من شي حاجه. يعني بغيتي شي حاجة راه ربي الا ما رزقكش اليوم غدا غادي يدوبل لك هذاك الرزق. وهذا ما كان، وطابت ليلتكم الخوت، وتحياتي لهذا السيد هذا. ها توحم تسمح لينا. واللي كتوحم تسمح لينا، داكشي اللي كاين. الدراري اللي كيعرفونا وداك الشيء. معقولة. الشيء اللي عطا الله، اللي بغى يجي عندنا مرحبا به. واللي بغى يجي مرحبا به. القلب كبير والله العظيم، لا نقاش. وكل شيء على العفوية والمعقول. اهم شيء هو المعقول. راه تجري تتعيا وما كانش فيك المعقول راه حتى واحد ما يبغيك. السلام عليكم. والمهم الخوت، اهم حاجة واهم نقطة اللي يعني حتى نتوما وصلتوا معايا فيها صراحه، هي كنشكركم على الدعم ديالكم وعلى اللايكات وعلى الكومونتيرات الزوينين صراحة اللي كلهم زوينين وفيهم تشجيع، وعلى ال support. وكنتمنى من الله الخوت يعني هاد ال vlog هذا يعني اللي غينتهي لهنا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم. ولهذا يعني الرئيس عمر تا هو غيعطي واحد الكلمة ديالو. انا كنطلب منهم باش يدعموك، لان انت تبارك الله الشاب مكافح. الله يحفظك خويا عمر. واحد الانسان اللي درويش ياك سمعتي، وكتكافح وخدام على والديك، واحد الانسان اللي هو يعني عطيتي وجهك كما تنقولوا حنا الحلال. معقولة كاينه. خدام في البحر الله يسهل عليك، وعندك محتوى زوين نقي، باش في كل وقت ما تحت لك الفرصة انك تلوح شي جديد ولا تعلم الناس شي حاجة ولا توري الناس شي حاجة اللي هي كتفيد في البحر ولا شي ديال الصيد ولا هذا، ما كتبخلش على الناس. حتى الناس كنطلب منهم يدعموك معقولة ويتعاونوا معاك في هذه القناة ديالك الله يسهل. والله خوتي شرف لي كاع اللي كيقول لي بحال هذا الكلام، ولا كيبغي يفيدني، ولا كيبغي يدعمني، ولا كيدير معايا شي مجهود، شرف ليا حتى انا نعطي. يعني ماشي هو غيعطيني وانا صافي، يعني بحال كتسمى غير مصلحة. يعني المصلحة يعني على العموم، ماشي مصلحة على الواحد. الدعم السي احمد هو الدعم هو اهم هو حاجه. الانسان ملي كيتفرج في الفيديو ديالك كيدير لك مثلا شي j'aime، كيدير لك شي commentaire، كيعطي شي ملاحظه، هذا في معقوله. حد ذاته راه دعم. كاينه. هذا الدعم كيشجعك انت باش انك تواصل، باش كتزيد انت كتعطي المزيد. كاينه. هذا في حد ذاته راه غير هذا راه في حد ذاته دعم، لانه ملي معقولة. كيشوف هذا الفيديو كيعطي شي ملاحظه، كيقول شي كلمة زوينه، كيخلي لك مثلا شي j'aime، او لا مثلا كما قلت انت كيصيفط لك رساله. معقولة. تعليق. كاينة. كنقول حنا تعليق مثلا. الخوت هذاك اللي كيتسمى تشجيع كما قلتي. تشجيع. كيتسمى كيشجعك. تشجيع، كيشجعك يعني باش انت تستمر. الله يرحم والديك. يعني كاين اللي مسكين ناضي لا في عقله لا في قلبه، ولكن كيلقى هذاك الانتقادات وكيلقى هو راه كيدير شي حاجة زوينة صراحة واللي فيها الاستفاده، ولكن كيلقى بعض الانتقادات داك الشيء مسكين كيعتزل. واش فهمت الخوت؟ انا لا، انا عندي واحد العقلية كنمشي سبحان الله شي حاجة كنمشي فيها صافي، سبحان الله العظيم اي حاجة كنبغي نمشي فيها، يعني ما كنديش على هضره الناس، حيت ديك الحاجة اللي غادي فيها انا اصلا هي قانونية وصالحه للمجتمع. وهذا ما كان، وكنعاود نقولها طابت ليلتكم، ونتشافوا في شي vlog جديد من غير هذا، وتهلاو الخوت.